السلام عليكم الإخوان الكرام. في هذا الدرس إن شاء الله نشوفو كيفاش نتعاملو مع les colonnes في ال Word 2010. عندي واحد document ممكن نقسمو بزاف ديال les colonnes. من mise en page نمشي ل colonnes، ممكن نقسمو على جوج، على ثلاثة، وممكن كتر. من autres colonnes هنا ندير نحدد شحال بغيتي. ممكن ندير gauche، gauche صغير، وممكن ندير اليمين هو اللي صغير. ندير انا هادو. ممكن ندير واحد الخط فاصل ما بين les colonnes، من autres colonnes ligne séparatrice، وندير OK، يجيني خط فاصل ما بين les colonnes. كما في الجرائد الحرف الاول تيكون كبير، هاد M غتجي كبيره. من insertion lettrine ندير هاد الموديل ولا هاد الموديل. ال texte راه شويه عوج، ممكن ن justifier من accueil ندير sélectionner tout اولا contrôle A وندير justifier، او كيتقاد. هنا صغرت ال zoom، كنلاحظ بان بعض les titres، مثلا هاد ال titre هذا ما عجبنيش انا هنا، بغيت نديرو في الراس ديال ال colonne، غنجي قبل منه من هنا mise en page وندير saut de page colonne باش كيطلع هو في ال colonne اللي موراه اللي تابعه. ها هو جا هنا. هذا بالنسبه الى كان في ال colonne الاولى، كنجي قبل من داك العنوان وكندير saut de page colonne، ما كينقصش العمود الثاني، ولكن كاين حيت الفرونسي كتبدا من اليسار، كاين العمود اللي على اليسار كيمشي للعمود اليمين، عاوتاني يمشي للصفحه الاخرى، العمود اللي على اليسار، العمود اللي على اليمين. مثلا هاد العنوان الا درت saut غادي ينقز لهنا، ندير saut page colonne، لاحظتوا بان نقز لهذا العمود الاخر، يعني العمود تيتبعو العمود الثاني، العمود الثاني تيمشي للصفحه الكماله ديالو كتمشي للصفحه الاخرى. الا جاني بحال هكا مثلا نديرو في colonne وحده، كن sélectionner هذاك الشيء اللي نديرو في colonne وحده وكندير colonne كيجيني عادي une colonne. هادشي اللي درنا دابا بالنسبه لل document بالفرنسي. document بالعربيه بحال هذا. هنا اول حاجه نكبر الكتابه حيت صغيره، ندير contrôle A، ندير واحد la taille 18. هنا كتلاحظوا بان الكتابه راه جايه في اليسار، العربيه كتبدا من اليمين، باش تردو هادشي على اليمين كتمشيو لهاد العلامه orientation du texte de droite à gauche باش كيرجع على اليمين. دابا عاد نمشيو نقسمو على حساب ال colonne، ندير colonne deux. هنا مازال مشكل عطاني مقدمة خصها تكون على اليمين. باش كنعالج هاد المشكل كنمشي ل colonne autres colonnes وكندير de droite à gauche وندير OK. ها هو كيعطيني العكس. ده من colonne ندير autres colonnes وندير ligne séparatrice ندير OK. Justifier contrôle A accueil justifier. بالنسبة ل justifier الاخرى كتعطي. الحروف طويلة شوية ما بين كل كلمة. justifier en haut، كل ما هبطتي في justifier كل ما هذاك الفرق ما بين الحروف تيكون طويل. بقى لنا ال saut de colonne. قلبوا على واحد مثلا هذا ما جانيش هنا. العربية العكس ال français كتبدا من اليسار، يعني هذه هي ال colonne الأولى اللي على اليمين وهذه هي الثانية. إلا جيت هنا ودرت ال saut غادي يمشي لهنا. Mise en page، saut page، colonne، ها هو جا هنا. هنا جا احسن باش هذاك اللي تيقرا يجي هذاك الشيء متسلسل. هادي عاوتاني page colonne، هنا جات هنا اليمين. قلبوا على شي واحد مثلا في اليمين، مثلا هذا، يعني درت الصورة غادي يطلع لي هنا، ها هو جا هنا. والكمالة جاتني في الصفحة الأول، الصفحة ال colonne الأولى في ديال الصفحة الثانية. نجي هنا هذا هي ما جاتش، وندير colonne. كيبقى على حسب الاختيار ديال كل واحد كيدير هذاك ال saut colonne. هذا كل ما يتعلق ب les colonnes. نتمنى تكونوا استفدتوا. الى اللقاء في درس قادم ان شاء الله. السلام عليكم.